السلام عليكم اخواني اخواتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى ان شاء الله يلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال وتكون ان شاء الله بصحه جيده. اليوم ان شاء الله انا كما كتشوفوا غنشارك معكم هذا الكلاصاج هذا اللي كيجي زوين وسهل في نفس الوقت. كنتمنى انه الاعجاب ديالكم، وكنقول لكم اخواني اخواتي ما تنسونيش من التعليقات ديالكم واللايك ديالكم، ولا كنشكر جميع الاخوان والاخوات اللي من المغرب وخارج المغرب. وهنا كنبغي نقول لكم تابعوا الفيديو حتى الاخير باش تشوفوا المراحل ديالو كله، لان انا راه ما قطعتش فيه ولا ما نقصت فيه حتى شي حاجه، وكنتمنى لكم فرجه ممتعه. ودابا ان شاء الله ندوزو مع الطريقه ديال الكلاصاج. هنا عندي 4 الوراق ديال الجيلاتين، 240 غرام ديال السكر، 80 غرام ديال بودره الكاكاو، 160 غرام ديال الكريمه، عندي 80 غرام ديال الماء بارد. اول حاجه هنا غادي نرقد ورق ديال الجيلاتين الماء ما يكون بارد. من بعد غندير كاسرونه فوق البوطه، غنضيف لها داك 80 غرام ديال الماء، وغنزيد عليها 240 غرام ديال السكر. هنا غادي نحركهم واحد شويه، من بعد غادي نخلي هذاك السكر حتى غيذوب مزيان. كما كتشوفوا هنا راه داب لي السكر. هنا غادي نغربل عليه 80 غرام ديال البودره ديال الكاكاو. غير هذا الكاكاو هذا من الاحسن يكون ماركه اللي تكون مزيانه باش حتى في المذاق ديالو يكون هكا مزيان. هنا غادي نبقى نحرك حتى ما غيبقاش ليا داك البودره الكاكاو، يعني حتى غينسجم مع داك الماء وداك السكر. باش ما نحركشو مزيان يكون احسن، باش ما يبقاش مكور. حتى في الجناب وهذا حاولوا ما امكن انكم هكا ما تخليوش دوك اللاصق في الجناب. من بعد غادي نعصر عليه، غادي نعصر هذوك الورق ديال الجيلاتين مزيان، يعني غادي نعصرهم مزيان من الماء، ما نخليش فيهم الماء صافي. وغنضيفهم لهذاك الكاكاو مع داك السكر محدو باقي شويه سخون باش هكا يذوب ليا تما في ديك السخونيه ديالته. انا غادي نخليه، غادي نبقى نحركو هكا مزيان كما كتشوفوا بديك الطريقه. حيت شويه هنا بدا كيبرد وبدا تيسقال. هنا انني راه ديك اللقطه تقطع ما عرفتش كيفاش ما تصورتش ولا ما نعرف، المهم ما بانش ليا ديال الوقيته فاش خويت هذيك الكريمه. غير المهم انا داك الشويه اللي كان بقى ليا في هذاك الكاس حاولت ما امكن نوريكم الطريقه، يعني هكا راني خويت الكريمه في ديك الفتره وحركتها مزيان، جاب الله بقات هذوك القطيرات بعدا شويه. المهم راه كما قلت لكم الكريمه راني خويتها تما، ودابا غادي نرجعها فوق البوطه. صافي انا غادي نحركها واحد شويه تنحس بهم هكا تقريبا، يعني داب هذاك الجيلاتين مزيان. لا ما غاديش نطيبوها بزاف، غير واحد شويه، غير تسخن مزيان صافي ونحيدوها. حيت انا باش هكا ملي نبغيو نصفيوها باش دوزنا دغيا بالصفايه، حيت الا تقالت ما كتبغيش دوز دغيا. كما كتشوفوا راه هي يعني ما خليتهاش لا طبخت لا والو، غير سخنات صافي. من بعد هنا غادي نطحنها واحد شويه باش هكا يعني نتفادى داك التكوار ديال يعني لا ديال الكاكاو ولا حتى داك الجيلاتين، يعني يكون صافي هكا ما غيبقاش. من الاحسن تطحن هكا مزيان باش تكون مزيانه صافي. من بعد هنايا غادي نحاول اننا غادي نصفيها.
هنا غادي نغطيها مزيان. المهم حطوا فوق منها هاد الفيل اليمونطير اولا البلاستيك الغذائي. اللي تحطوها كمباشره فوق من هاد الكلاصاج هذا. صافي هنا غادي ندخلو للثلاجه يبات ليله كامله في الثلاجه. من بعد ما بات ليله كامله كنعاودو نخرجوه وكنعاودو نسخنوه. غنديروه في باماغي يعني في حمام مريم. لكن ماشي كيما كيولي يعني كيولي قاصح، كيولي هكا كيقصاح. صافي هنا راكم كما كتشوفوا راه بدا كيذوب. انا غنخليه حتى غيذوب مزيان. فباش زوين هاد الكلاصاج هذا يعني كنبقاو محتفظين به كنخدموا به، وداكشي اللي شاط لنا كنعاودوا نرجعوه نديروه في بلاستيكه ونحطوه هكا في المجمد. نهار ثاني اللي كنحتاجوه كنخرجوه. صافي دائما كنعاودوا هكا نسخنوه في باماغي وهكا نصفيوه ثاني الا تكون فيه شي حاجه كتبقى فيه شي حاجه كنكوره ونخدموا به. نخليوه حتى يدفى توصل لدرجه ديال 30 درجه ديال البرود هكا يبرد، ومن بعد صافي نخدموه هكا فوق الحلوه. فهنا غادي نعاود انني غنصفيه ثاني. انا هنايا راه غادي نخليه غير يبرد شويه وغادي نديرو الحلوه. المهم الحلوه ان شاء الله غادي نحطها لكم غدا. المهم غدا غادي ندير لها ان شاء الله المونتاج ديالها. انا داكشي علاش قسمت لكم هنا على مراحل باش كل حاجه تفهموا ليها هكا مزيان. وبالنسبه للكلاصاج راه كان هو هذا واجد. فهكا باش مزيان يعني كنخوف فوق الحلوه وفي نفس الوقت كيطلع هذا رخيص يعني ما كيطلعش غالي وسهل حتى في الطريقه ديالو يعني غير يعني ما مكلفش ودغيا تيطلع. فكان هذا هو الفيديو ديال اليوم. هنايا كنتمنى ان ينال الاعجاب ديالكم، وكنبغي نشكر جميع الاخوان والاخوات اللي من المغرب وخارج المغرب. والمهم كالعاده دائما كنتمنى التوفيق ان شاء الله للجميع، وتنقول لكم السلام عليكم حتى الفيديو اخر ان شاء الله. وما تنساونيش اخواني اخواتي من التعليقات ديالكم واللايك ديالكم، وكنعاود نشكركم مره اخرى.